تعبت، بدي أعيش مرة واحدة بحياتي من دون ما حدا يحسسني بالذنب. دارا معلش ما تجيبي لي سيرته. okay بس انه اذا ما رحت شفته وحكيت معه ما رح ترجع. ما بدي اشوفه. مشان هيك عديتي للألف قبل ما وافقتي معي، ما هيك؟ عم خاف حدا يفهمني شو عم بيصير. اوعك تكذبي علي وتقولي لي ما في شي بينك وبينه. من امتى انت وياه مع بعض؟ لو بتعرفي ميا شو خبرتني، كان يكذب علي ويتحجج لما سافر لعنده. اللي عمله بيك بشع، قوليها لا تخجلي. في شي بعد بدك تخبريني اياه؟ أنا وورد رجعنا لبعض.